تقول؟ هاي الهوسه للذي اساء الادب مع الحشد الشعبي، وسمعت الاعلام شلون يمزق بالحشد الشعبي. بس ثمن كلامك، بس ثمن كلامك لو حكيت وقول يا خليت نار الفتن وقاده. بس ثمن كلامك واحكي بالمعقول يا خليت نار الفتن وهاجه. مرة تقول جيبوا لي الحشد ينقذني من الموت، ومرة تقول باقانا الحشد ما بعد نحتاجه. وهل يعرض رقبته للرصاص الحار، شلون تطوع نفسه يبوق ثلاجه. بس رحمة على والديك، رحمة الله على والديك. بس ثمن كلامك يا تريد تقول يا خليت نار الفتن وهاجه. مرة تقول جيبوا لي الحشد ينقذني من الموت، ومرة تقول باقانا الحشد ما بعد نحتاجه. وهو يعرض رقبته للرصاص الحار، شلون تطوع نفسه يبوق ثلاجه. أعز من العرض عندكم الثلاجات، أعز من العرض عندكم الثلاجات. تظل قلوبكم بالحقد مسمومة، من طبوك داعش ما قلت باقوك. بيوم الصاروا على اختك فرد شومه، سمعت اختك تصيح، سمعت اختك تصيح وجيت لك فزاع، ولقينا كل غراض البيت ملقومه، وانفجرت علي ثلاجتك بالبيت، وخذت من عند اخوي الشايع علومه. بس كاف استحم وخرجتها وياي، بعد ما اريد امسك يكسر لساني. انا خيك عراق وعشت عمري وياك، شجاك وفرقت واحد من الثاني. اجيت من الجنوب بتفقة هادود، من قالوا دخل بيتك الشيشاني، ولقيتك لاملك زمرة على كتل تريد. لميت السعودي وجبت الافغاني، ولك يا مرجع لعدكم، يا مرجع لعدكم حلل لكم هاي. تجي تذبح اطفالي وتسبي نسواني، انا من انذبح موش اشرف من حسين، وفدوة طول زينب عرض اخواني. يا مرجع لعدكم حللتكم هاي، تجي تذبح اطفالي وتسبي نسواني، والله من انذبح موش اشرف من حسين، وفدوة طول زينب، فدوة طول زينب عرض اخواني. بس ارد انصحك يا مقلد العرعور، هذا مرجعك زاني وابن زاني. عندنا اشراف سن الوطن ما باعوه، عندنا هواي سن الوطن ما باعوه، ما يقبل نمسهم على السيستاني، والله ما يقبل نمسهم على السيستاني. ايه شلون تورط داعش، ها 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 اليوم نقل داعش، ها.